السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم هي غريبه الكوك، الغريبه المغربيه التقليديه. وهنا جبت لكم بجوج ديال الطرق اللي كتجي رائعه جدا ولذيذه ومعلكه. فنخليكم مع المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. كنحتاجو 4 ديال الكوك اللي هي 250 غرام. فكما كتشوفوا هنا استعملت كوك من النوع الجيد، كيكون بحال مطحون، يعني ما كيكونش حرش بزاف، وايضا كيكون بحال ميدم. كنحتاج سميده. هنا وضعت 150 غرام، غنشوفوا شحال غناخذوا منها. 3 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت. كنحتاجوا ايضا واحد الساشي ديال السكر بنكهه زهره البرتقال كما كتشوفوا هو هذا، اللي ممكن اننا نعوضوه بسكر فانيلا. كنحتاجوا خميره ونص، كنحتاجوا قشره ديال البرتقاله، كنحتاجوا الملح، وغادي نحتاجوا ايضا واحد 2 معالق ديال المربى ديال المشماش الخاص بالحلويات. انا هنا ما وضعتوش مع المقادير، ولكن غادي تشوفوه في الوصفه غادي نستعملو. كناخذ قصريه كنوضع فيها البيض اللي هما 3 البيضات، كنضيف رشه ديال الملح، كنضيف كاس ديال السكر سنيده، كنضيف السكر بنكهه زهره البرتقال، وكنخلط مزيان يعني حتى كيتخلط داك السكر اولا كيذوب ليا السكر مع هذا البيض. كنضيف الكاس ديال الزيت وكنخلط من جديد، ثم كنضيف الكوك وانا دائما كنخلط. كنضيف السميده وانا كنخلط. فهنا ضروري ان الخليط ديالنا يكون خفيف، ما تجيش مجموع بزاف، لانه من بعد غادي تشرب السميده وغيشرب الكوك. دونك فكنبدا نضيف السميده بشويه وانا كنجمع الخليط ديالي، وهنا كنخليوها شويه خفيفه. ثم كنضيف ساشي ونص ديال الخميره ديال الحلوه، كنضيف القشره ديال البرتقال هنا كما كتشوفوا كنضيفها في الاخير باش كيبقى المذاق ديالها عاطي مزيان، وكنضيف المربى. انا هنا استعملت مربى ديال المشماش، ممكن تستعملوا يعني داك الخاص بالحلويات كيكون جاري، هذا شويه هو ديال المشماش غير هو ماشي جاري بزاف. وكنخلط مزيان. فهادشي اللي تبقى لي من 150 غرام ديال السميده اللي انا كنت واضعه في الزليفه. فتقريبا غادي نكونوا خدينا هنا اولا خدات لينا هاد العجينه 120 اولا 130 غرام ديال السميده، فكتبقى على حسب يعني النوع ديال السميده والحجم ديال البيض. ثم كنبدا نشكل الكويرات من الخليط ديالي. فانا كما قلت لكم يعني الكوك والسميده كيشربوا، فخليوها خفيفه شويه. ولا هنا يعني جاتكم كتلصق، فممكن تستعملوا شويه ديال الزيت او شويه ديال المزهر اللي كديروا في يديكم باش كتكوروها. خليتوها واحد شويه شربات فراه كتجمع وما كتبداش تلصق في يديكم. كنشكلوا كويرات اللي كنمروهم في السكر كلاصي. فهنا كنستعملوا السكر كلاصي سبيسيال يعني الخاص بالحلويات، اولا كتكون مكتوبه عليه هاد سبيسيال، لانه ماشي كيكون سكر كلاصي عادي، كيكون مخلط بالنشا هكذا. فاش كندخلوه الفرن ما كيسيحش اولا ما كيذوبش، وتيبقى بيض فوق من الغريبه ديالنا. فكنبقاو غاديين بهذه الطريقه، كنشكلوا كويرات كنمروها في السكر كلاصي اولا كنمروا لها الوجه ديالها في السكر كلاصي. فكنشدها بهذه الطريقه بين صبعاني وكنضغط في السكر كلاصي باش في نفس الوقت يعني ما كتبقاش مكوره كتبسط، وايضا كتاخذ لينا السكر كلاصي. وكنحاولوا اننا يعني الوجه ديالها ياخذ كميه ديال السكر، يعني واحد الكميه اللي وفيره ديال السكر، وكنصفوها في الانيه ديال الفرن. ثم كندخلها الفرن على حراره 180. طبعا كنكونوا مسخنينهم قبل. انا باش تشق لينا الغريبه ديالنا يعني خصنا تكون من الفوق باش هكذا كتشق، عاد من بعد كننزلوها باش كتكمل طيابها من التحت. هنا الا عندكم فرن ديال الضو اللي كيشعل بجوج من الفوق ومن التحت، فممكن انكم تشعلوهم بجوج. غير كديروا الانيه يعني ما كتكونش نازله لتحت، كديروها في الوسط باش كتكون قريبه للفوق اكثر. كتخليوها يعني حتى كتشقق، ايضا كتبدا بحال كتحمر شويه، يعني ما تخليوهاش تحمر بزاف، فقط كتبدا تحمر شويه باش كيدخلها الطياب. وممكن هذاك الوقت كتطفيو الفوق وكتخليوها يعني كتكمل طيابها من التحت. وندوزو نشوفوا الشكل الثاني من الغريبه ديالنا. اذا كنحتاجو دائما 4 ديال الكوك اللي هي 250 غرام، علبه ديال الياغورت بنكهه الفانيلا، 3 ديال البيضات، كنحتاجو ايضا الملح، كنحتاجو نص كاس ديال الزيت، كنحتاجو خميره ونص ديال الحلوه،
كنحتاجو 2 معالق ديال المربى، وكنحتاجو كاس معامش ديال السكر سنيده، 2 معالق كبار ديال الكاكاو اولا بودره الكاكاو المر، وكنحتاجو الدقيق اللي كيبقى على حسب الخليط. دائما كناخذوا قصريه ديالنا كنوضعوا فيها البيض، كنوضعوا السكر وكنخلطوا مزيان حتى كيذوب لينا هذا السكر في البيض. ثم كنضيف الياغورت، وانا دائما كنخلط. كنضيف الزيت، وكنضيف المربى، كنضيف ايضا بودره الكاكاو، وكنضيف الكوك، وانا دائما كنخلط. كنضيف رشه ديال الملح، وكنبدا نضيف الدقيق. فهنا كنضيف الدقيق تدريجيا وانا كنخلط باش هكذا كنتحكموا يعني في القوام ديال الغريبه ديالنا. خصها تجي خفيفه، لانه ملي كتجي خفيفه كتجينا معلكه من الداخل، على عكس الا تقلناها فملي غادي نطيبوها كتجي بحال مدقصه من الداخل. يعني الا بغيتوها تجيكم طيبه ومعلكه من الداخل فخاص العجين يكون خفيف. كنبدا نضيف الدقيق، فكما كتشوفوا هنا كنضيف غير بمعلقه وانا كنخلط باش كنتحكم في القوام ديال الغريبه ديالي. ثم في الاخير كنضيف الخميره ديال الحلوى وكنخلط. فهنا كيكون القوام ديال الغريبه ديالنا خفيف، يعني كتلصق لينا بين يدينا. يا اما كنخليوها شويه تشرب، اولا كندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت اولا شويه ديال ما زهر، وكنبدا نشكلوا كويرات. فبنفس الطريقه ديال الغريبه الاولى فكنشكل كويرات على هذا الشكل. يعني نتوما كتحكموا الا بغيتوا غريبه ديالكم كبيره اولا صغيره. انا درت غريبات صغار. ملي كنكوروها فكنديرها بين صباعني وكنحاول انني ناخذها ونضغط في السكر كلاصي. دائما كما قلت لكم السكر كلاصي سبيسيال خاص بالحلويات، وانا كنضغط باش كتبسط وفي نفس الوقت كتاخذ ليا السكر. فانا كنغطي لها وجهها بالسكر كلاصي مزيان على هذا الشكل. ثم كنصفها في انيه ديال الفرن، وبنفس الطريقه ديال الطياب ديال الغريبه الاولى، يعني كندخلوها الفرن اللي مسخن من قبل على درجه 180. ثم كنديروها يا اما كنشعلوا الفوق حتى كتشقق، عاد كننزلوها كنشعلوا لها لتحت، او لا الا عندكم فرن كيشعل من جهات بجوج فكتشعلوا الفوق ولتحت، وكديروا الانيه ديالكم في الوسط باش هكذا كتشقق. وعاد من بعد يعني كتحاولوا تنزلوها شويه اولا كتطفيو الفوق وكتخليوها كتكمل الطياب ديالها. ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الغريبه ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال الغريبه ديالنا كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين جدا ولذاذ ومعلكين. وكما شفتوا وصفات اللي سهله سريعه التحضير وبمكونات متوفره. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. ما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا مزيد من وصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisine.omnidal.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات أمنيدال سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبصحه وراحه.